شو تسوين؟ بابا ممكن اصورك؟ طيب بس السحرية راح تطلع الحين. الحين أوريك يا بابا يا حبيبي. مين هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحين بابا جاء. وش هذا؟ مين يسوي فيني كذا؟ مسكين بابا، يسمعني. الحين علبة الألوان. وش قاعد يصير؟ أنا ما أدري وش قاعد يصير. وشو هذا؟ أكيد في شيء يصير. لولو أخذت صورة لي. طيب شو تسوين؟ صورتي! يعني أنت ها؟ كل هذا أنت، تعال.